سلام حبوبات، شوفوا اليوم فيديو هذا spécial شوية. كنتو طلبتوا مني بزاف مرات منين نشري مكياج تاعي من الفيسبوك، يعني واش من les pages نتعامل معاهم. Donc درت لكم هذا الفيديو. كيما راكم تشوفوا في la page مكتوب منال مكياج، راح نخلي لكم الرابط تاعها في صندوق الوصف. ودرت لكم شوية تصاور من المنتوجات، يعني les produits اللي تبيعهم. En tout cas هذا شوية برك من الحاجات اللي تبيعهم. كي تدخلوا la page راح تصيبوا بزاف بزاف بزاف، يعني حاجات اللي تقدر تنتريسيكم. Les prix تاني مختلفين، تقدر تبيع لكم بال détail ولا par gamme، كل حاجة يعني والسعر تاعها وكيفاش تبيعها. Donc ما عليكم غير تصلوا بها. ويعني طفله ما شاء الله، يعني respectueuse، بنت فاميليا، يعني الحمد لله، عندها كلمه، تجيب لكم des produits ما شاء الله، يعني ما تندموش. وانا نقولها coucou si tu passes par là منال، je t'embrasse. Donc voilà البنات، ان شاء الله نكون جاوبتكم وعطيت لكم الرابط اللي كنتو تحوسوا عليه. تهلاو لي في روحكم بزاف بزاف، سلام. Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Love was handmade for somebody like me. Come on now.